ايه ده؟ انا مش لاقيها. ادور عليها فين يا ربي؟ ادور عليها فين؟ لازم اكتشفها راحت فين. طب راح هنا ولا راح هنا؟ ايه المكان الغريب ده؟ خليني انزل هنا كده. انت رحتي فين؟ يا دولفين؟ والله يا قنديل البحر مش لاقيه. قنديل البحر، انت ايه اللي عمل فيك كده؟ ايه اللي جابك هنا؟ اكيد في حاجه غلط. مين اللي حبسك كده؟ مين؟ قولي. ابعد دلوقتي، ابعد متخليش حد يشوفك. ده لو شافك دلوقتي هيقطع عليك. انت عارف هو فين؟ هتلاقيه قريب منك على المكتب اللي هنا. ارجوك مشي. مش ماشي لما تقولي في ايه بالظبط. هو فين وانا اقضي عليه؟ قولي كده، قولي وانا هخلص عليه دلوقتي حالا. يلا فين؟ انا مش ماشي دلوقتي لما تقولي اعمل ايه. افهم اشوف الدولفين بتاعي فين واجي اقول لك. تمام؟ اوعى تمشي بعيد. طب هو حاسب هنا وشايفك دلوقتي تبقى ليله سودا. انت سامع؟ لا ما تخافش، انا ماشي دلوقتي وهشوف. ما اشوف الدولفين بتاعي فين الاول وبقول لك. طب ثواني كده بقى ندور عليه. الدولفين، الدولفين. ايه ده؟ انت هنا يا صاحبي وانا بدور عليك. انت بتعمل ايه هنا؟ تعالى. انت بتعمل ايه؟ اطلع بره بسرعه. مش طالع. تعالى شوف قنديل البحر تعبان. بص هناك بيعمل ايه. شايف. طب ما تيجي نفكر نعمل في حاجه دلوقتي. الراجل الشرير ده لو شافنا هيموتنا. طب تعالى نقول لها. يلا بينا. يلا. بصي يا دولفين. يا قنديل. انت وهو. بص انا رايح بسرعه اشوف لك حاجه بسرعه واجي. تمام؟ ها انت هنا بتعمل ايه؟ انت مفيش فايده فيك. هتتحبس انت كمان. استناني لما اجيلك. مش هتلحق. بسرعه. ايوه الزرار ده. اهلا. اوه عايز مني ايه؟ ممكن تيجي بسرعه عشان تموت البتاع التاني. موتني دلوقتي مش هخلص عليه عشان دي صاحبي. وانا كنت إيه؟ خلاص اسكت، انا حاجه اخلص عليه. وانت مش قلت لك كذا مره ما تعملش حاجه في صحابي؟ خلاص. واستنى